شيخنا هل هناك حرب نظيفة؟ كل حروب قذرة شيخنا. لا، مو صحيح، غير صحيح هذا المفهوم. كيف تكون كل الحروب قذرة؟ الحروب القذرة هي التي لا يكون فيها شيء من القيم الإنسانية. الحروب القذرة هي التي تدوس على القيم، تدوس على الحقوق الإنسانية، تدوس على الضمانات، لأن الحروب أيضا لها يعني قوانينها إذا كانت حربا نظيفة أو شريفة. الأسير مثلا، وهذا معروف الآن حتى عالميا، يعني الأسير ينبغي أن يعامل معاملة معينة مثلا، فإذا ما تجوز على الأسير من قبل الجيش الآخر لم يحفظوا حقوق الأسير اعتبروا ذلك حربا قذرة. أما إذا افترضنا أن الجيش التزم بالمواثيق الدولية وقوانين حقوق الإنسان في الحروب، في معاملة الأسرى، في معاملة الجيش المعادي إلى آخره، حتى في قضية الاحتلال، يعني الآن هنالك احتلال نظيف وهنالك احتلال قذر. الاحتلال النظيف هو هذا الذي يدخل البلدة مثلا ولا يدمرها، لا يدمر بنيتها التحتية، لا يقتل النساء والأطفال، وإنما يكتفي بمقاتلة من يقاتله فقط. فإذا كان هنالك أناس آمنون في بيوتهم أمنهم جيش الاحتلال. هنا يقال وإن كان احتلالا لكنه احتلال نظيف، مو احتلال قذر. الاحتلال القذر هو هذا الجيش يقتحم مدينة فيقتل الأبرياء والعزل في بيوتهم ويغتصب النساء وحتى يقتل الأطفال، يدمر البنية التحتية، يدمر الأشجار، يدمر الزراعة، يحرق، يفجر، يهدم. هذا يعد ماذا حينئذ؟ احتلالا قذرا. فالحروب هكذا في التاريخ البشري كله ليس هنالك أنظف ولا أطهر ولا أنقى من حروب رسول الله صلى الله عليه وآله. والدليل على ذلك هو التاريخ، ولا يمكن لأحد أن ينكره. طبعا بين قوسين أيضا نقول أنه التاريخ يعني تاريخ النبي الأعظم صلى الله عليه وآله كسائر التواريخ للشخصيات العملاقة في المسيرة الإنسانية، يعني فيه الغث والسمين، لا بد أيضا من غربلة، لا بد من تحقيق. يعني لا يصح مثلا أن يأخذ الغربيون مثلا سيرة ابن إسحاق مثلا على إطلاقها، السيرة النبوية لابن إسحاق، ويعتبرونها كلها صحيحة مثلا. لا، يعني حتى ابن إسحاق هذا لا صفة يعني شرعية له. أيا كان هنالك في يعني علم التاريخ قواعد، عموما قواعد للاستنباط التاريخي السليم، للاستنتاج التاريخي السليم. هذه القواعد تجري على كل الشخصيات وعلى كل التواريخ وعلى كل السير. هذه ينبغي إعمالها أيضا في خصوص سيرة نبينا صلى الله عليه وآله. فلا يصح مثلا أن يأتي غير المسلم أو الأكاديمي الغربي، وهذا أنا ألاحظه في بعض الأحيان، أنهم يتجاوزون قواعد التاريخ والاستنتاج التاريخي لغاية في نفوسهم، فيأخذون مثلا رواية شاردة هنا أو رواية شاذة هناك يرويها ابن إسحاق أو ابن هشام أو ما أدري من فلان منا من هؤلاء مؤرخي البكرية، ويلصقونها بالنبي الأكرم على أساس كأنها الحقيقة المطلقة. وهذا خطأ. للتاريخ أيضا قواعده